السلام، سميتي هالة حليم، عندي 9 سنين وكنسكن في مراكش وشاركت في Mini Miss. انا منين كبرت وكلشي هكا يهضر معايا en anglais، كنتفرج في افلام en anglais وكنقرا الكتب en anglais و les documentaires en anglais. سهل، كاع الوليدات يقدروا يتعلموا l'anglais، حيتاش منين حنا كنكونوا صغيورين عقلنا comme l'éponge، وما حدنا صغيورين نقدروا نتعلموا اي لغة بغينا. ماما لقات المسابقة وعاد وراتها ليا، والموضوع كانت على ال social media والطفل، وعاد كنا intéressés وعاد شاركنا. صوبت الموضوع، وعاد الموضوع انا درته زوين وعجبتني وكنت فخورة. في الاول كنا 14 وفي الاخر كنا 3 ومشينا الفاس، و ليا كلنا ربحنا وكلنا كنا زوينين، وفي الاخر انا ربحت Mini Miss Maroc 2023 2024 وكنت فخورة بزاف. وعلاش لا، ان شاء الله نقدر نكون Mini Miss Universe. Dream is to be an architect and of course a ballet dancer, and I really wish to win Mini Miss Universe. السلام عليكم، انا بسمه، la maman de هاله حليم. بغيت نهضر لكم على المراحل اللي مرينا بهم باش شاركت هاله في المسابقه. المرة الاولى كنت لقيت البرنامج ديال Mini Miss في انستغرام، دخلت وشفت المسابقات اللي داروا قبل، وزعما c'était très bien، ولقيت بان الموضوع ديال هاد السنة اللي هو ال social media مع الطفل، وكنت vraiment intéressée بزاف، و surtout ان لا انا لا هاله بنتي، يعني كنشوفوا بان الميديا مؤخرا كتستعمل من طرف الدراري الصغار بطريقة اللي هي ما زويناش. وزعما انا كنتمنى يكونوا الوليدات زعما نشوفهم بنظره اخرى، يعني نتمنى ان شاء الله الوليدات يبدلوا. هو ماشي على الاولاد اصلا، يعني كلشي من les parents، يعني يكون يتحدوا les parents كاملين ونديروا لوليداتنا le contrôle parental في les iPad ديالهم، ما يدار لهمش يوتيوب، يدار لهم YouTube Kids، يعني son âge كيكون l'âge ديالهم précis، يعني كيخرج لهم غير داكشي ديالهم. تيك توك لا، انا كنتمنى تيك توك يتمنع من المغرب ويتحبس، لان تيك توك راه يعني بزاف ديال الدول حبسوه، وان شاء الله كنتمنى واحد النهار نوض نلقى التيك توك تحيد عندنا حتى حنايا، لان غيخرج على وليداتنا، يعني يعلمهم الجهل و l'argent facile اللي هي ما مزيانش. يعني نعلموا وليداتنا يتثقفوا، يتعلموا اللي يديروا les recherches، des documentaires، يشوفوا الدنيا اش فيها، يكتشفوا. عطا الله ما يتكتشف، وعطا الله باش نعمروا راسنا بحوايج مثقفين، ماشي ب n'importe quoi. انا ما عنديش مشكل ان بنتي تدخل في هادشي ديال ال social media et tout، mais بشرط انها ال positif، تنصح وليدات، يعني بحال اللي هي بغات، قالت لي ماما انا بغيت ندير une chaîne YouTube نعلم فيها الوليدات l'anglais بطريقة اللي هي زوينه، يعني ال social media ولكن بطريقة نقية، ونوصلوا بها رسالات للوليدات ونعلموا، نفيدوا le max، ماشي شي حاجة غير. التربية ما عندها حتى علاقة لا بماديات لا بحتى حاجه. التربية بقات في، نعاود نقولها، في les parents، بقات في اش كنعطيوهم، يعني كنعطيوهم اخلاق، ما كنعطيوهمش فلوس، ما كنقولوا لهمش هاكو باش ترباو، لا، كنعطيوهم اخلاق من la base، من الاول، يعني كلشي au début. راه كيقول لك من 0 ل 3، من 0 ل 3 ans راه c'est هو اهم مرحله، يعني خص الوليدات يعيشوا في جو زوين، شنو ما كان الحال يعيشوا في جو زوين. نربيوهم على القلب الابيض، نربيوهم على القراية هي الاولى. راه اول ايه نزلات يعني في الدنيا هي اقرا، سورة اقرا، يعني القراية راه هي كل شيء. نعلموهم التربيه، احترام الوالدين، احترام العائله. نبقاو شوية في تربيتنا ديال زمان، لان مؤخرا داكشي غادي كيتراجع اللور للاسف. mais نحاولوا ما امكن حنا ولادنا نشدوهم، نخليوهم في تربيتنا وتربيه جدودنا اللي هي زوينة وعندها la base. من ناحية الخدمة، انا يعني كملت قرايتي و après تزوجت، حملت في عامي الاول donc حبس ما خدمتش. j'ai préféré انني نربي وليداتي، surtout بحال اللي قلت الوقت شوية صعاب et tout، يعني خصني نجلس مع ولادي. ما زعما انا كنتمنى كنصح اي ام، الخدمة ما كطيرش وما كتمشيش، كاينه في اي وقت يمكننا نخدموا، يعني في اي âge وفي اي وقت نقدر نخدموا. تربيه الاولاد اللي كدوز والوقت كيدوز بالزربه، le temps passe vite، وتبارك الله كيكبروا دغيا، يعني نعطيوهم la base، نانفيستيو فيهم واحد شوية ونعطيوهم وقيت باش نعطيوهم la base، و après نقدروا نرجعوا عاوتاني. ملي كتكون la base فيهم ويكبروا مربيين، ديك الساعة on peut faire ce qu'on veut، نقدروا نخدموا، نقدروا نديروا كل. من ناحية قرايه les bouquins، هذه في باباها عزيز عليه حتى هو يقرا les bouquins، يعني déjà كيكونوا في الدار et tout، وممكن على حسب ما كتشوف les bouquins et tout بدات بشوية بشوية كتعلم تقرا les livres. بدات من الصغار شوية بقات غادا، انا لاحظتها فيها بوحدها. يعني المرة الاولى بدات les bouquins الصغيورين، ماما خدي لي هذا، كنمشيو لل Virgin، ماما خدي لي هذا، ماما خدي لي هذا. بقات تبارك الله حتى دابا ولات في des bouquins اللي هما كبيرين والحمد لله. يعني حاجة زوينه، انا فرحت بزاف مني طلعت تبارك الله عزيز عليها تقرا الكتب. المشاركة ديالها في Mini Miss Maroc كانت تجربه زوينة بزاف والحمد لله. زعما انا كنت كنقول لها شوفي لولي حنا غادي نشاركوا باش تعلمي الثقة في النفس وتوقفي وتشاركي. déjà انا تبارك الله ما كنخافش عليها، راه الحمد لله elle est déjà عندها beaucoup de diplômes. عندها ديبلوم ديال ال ballet اللي كديروا من 4 سنين، عندها ديبلوم ديال la natation، عندها ديبلوم ديال ال cooking كانت خداتو وهي صغيرة، كتدير الرسم، كانت كديرو عند une Russe، وعزيز عليها déjà الرسم بزاف تبارك الله، يعني غادا فيه مزيان. ويعني كنصح حتى حاجة زوينة نعمروا لوليداتنا وقتهم، مهم بزاف. يعني من القراية premièrement كيكون un épanouissement، ما كيملوش بزاف قرايه قرايه قرايه، حتى هي قاصحة عليهم، وشوية ديال les activités باش كنعمروا لهم وقتهم، كيلقاوش الوقت فين يهزوا التليفون ولا يديروا، يعني بحال اللي قلنا يبقاو يقلبوا في شي حوايج لان c'est pas de leur âge. بحال انا هالا التليفون كي قلت الانستغرام ديالها انا اللي شاداه، ما كتستعملوش وكتشوفوا بحال اي واحد follower ولا براني يقدر يتفرج في la page. كتقول لي ماما واش ممكن نشوف la page ديالي نشوفها، sinon انا هذا كنحاول ما كنبعدوا عليها. YouTube Kids، même ميكيات كنختارهم لها، كندير des recherches عليهم، كنعرفهم واش مزيانين ولا لا، لان مؤخرا داكشي ديال برا ولاو شوية كيدخلوا لهم افكار سلبية indirectement اللي يقدروا les parents ما يعيقوش بها. donc من الاحسن نقلبوا نعرفوا غير المواضيع ديال حتى داكشي اللي كيتفرجوا فيه، راه كيصيفطوا لهم رسائل داكشي indirectement اللي حنا ما نحسوش به، وحنا كيبانوا لنا كيتفرجوا في ميكيات زوين et tout، mais c'est pas le cas. خصنا نحضوهم في كاع les détails. I'm so happy that I participated in Mini Miss Morocco, and I'm so proud of myself that I won. And it's never too late to change and to be good and to use the social media on good things. And soon I will make a YouTube channel and learn kids English for free. And why not? I can help orphans. Thank you for watching Z Press Channel. I'm the brother of Hala and I'm super proud of her. She won Mini Miss Maroc.